ربنا يخلي الزمالك، ربنا يخلي الزمالك للمدربين اللي كانوا بيدربوا في يوم من الايام وقاعدين في بيوتهم شحاتين مش لاقيين ياكلوا، فيعطف عليهم ويشغلهم في مناصب ويمسكوا مديرين فنيين عشان خاطر يطلعوا من الفقر اللي هم فيه. ربنا يخلي الزمالك ويبارك فيه للانديه المنافسه اللي دايما عمال يدي هدايا، يدي هدايا، يدي هدايا للاهلي وللمصري، واي فرقه تطلب مني سربرايز هديها له. ربنا يخلي الزمالك بجد، الزمالك فعلا بيعطف على الاغنياء مش الفقراء، الزمالك بمنتهى الامانه يعطف على الاهلي. الاهلي دايما الزمالك ما يقبلش هدايا من حد، لا الزمالك يدي هديه للاهلي النهارده، لان الاهلي كده فرق على الزمالك بثلاث نقط لما يلعب الماتش او الماتشين اللي باقيين له، لان الاهلي في المركز الثالث دلوقتي بعد ما الزمالك كان يبقى هو اللي هيبقى فارق عن الاهلي. ده ذنب بالله، انتوا كرهتوني في ان افتح التلفزيون كده واتفرج عليكم، كرهتوني في الكوره، انتوا لعيبه الزمالك كرهتني ان افتح التلفزيون واتفرج على ماتش لها في الدوري المصري الممتاز. بمنتهى الامانه الزمالك